تحية لكم المشاهدين ديالي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير في احسن الظروف وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. جيتكم بنهار جديد وفيديو جديد. عواشركم مبروك، تعاوشروا وتعاودوا بالصحة والسلامة باش ما تمنيتوا ان شاء الله نتوما ولوليداتكم ومعز عليكم يا ربي امين. جيت نشارك معكم اليوم العواشر ليلة القدر 27، غادي ندير واحد الساعة ديال الكسكسو وها نتوما معايا نشارك معكم العادات والتقاليد ديال سميتو ديال المغاربة. شوف شحال ما درت البيض اخوتي، شي جا معايا تبارك الله، جا معايا بحال شي حاجة دعا معايا خوتي. والله الا باقا خاصني لها الحجة، والله العظيم باقا خاصني شي عمره ولا حجه ولا اللي كتب الله، اللي كتب الله. المهم هو نمشيو لهذاك المقام، والله العظيم اللي داعوا معايا. شوف كلشي كيقول لي راه دوك اللي كيجي معاك البيض زوين، علاش ما كتلبسيش البيض، علاش ما ديريش البيض. دابا انا لبستو شحال بينو وبين الله بديت التصوير، عقلت في الفيديوهات الاولين كنت كندير الشيله البيضين، ولكن شحال ما بقيت درت البيض الصراحة جا معايا زوين، والله جا معايا فن. البيض الصراحة شريف كيجي مع كلشي، كيجي مع البيضات، كيجي مع الصفرات، كيجي مع كلشي. ايوا ها نتوما معايا خوتي، دابا غندوز الخدمة. راه شي الربعه واقيلا هادي، يلاه نبدا شي ساعة الكسكسو نديرها ونشاركها معكم، ونشارك معكم العادات والتقاليد ديال ليلة القدر. وها نتوما معايا خوتي العزاز. ايوا خوتي خواتاتي، دابا انا بديت نتواجد في الكسكسو. هنايا السميد درت فيها قبصه ديال الملح، شوية الملحة، القرعة الحمراء. شكون اللي ما كيعشقش القرعة الحمراء؟ هنا خيزو، القرعة الطويلة، اللفت الاحمر، اللفت الابيض، معطيش cerise. راه كنديرها في الفريكو، شوفي راه مغسوله، كنديرها في الفريكو حتى كنبغيها عاد كنجبدها كنديرها مع الخضرة. انا درت مطيشه الاخرى ديال الحك، المطيشه العادية. ايوا هادي كنشري واحد 2 كيلو، شنو كنغسلهم ونمسحهم، كنديرهم في بلاستيك، كنديرهم في الفريكو في الماء غير كنرميها مع الخضرة، كتجي عاطيه واحد البنه زوينة. ايوا هنا كلشي على السطايله ديال السمن، السمينه ديالنا كتصايبتو وشاركتو معكم واحد المرة، راه كنت شاركت معكم السمن بالاعشاب رائعة، حتى الريحة ديالو انا راه كنصب بها خوتي، حتى الريحة ديالو كتشهي. ها انتم بغيت غير نشارك معكم وصافي، ماشي الطريقة راه شاركتها معكم شحال من مرة، كانوا طلبوني شي اخوات قالت الطريقة ديال الكسكسو وديال باداز ديال الدرا ولا البشنه، وراه شاركتها معاكم. عرفتي خوتي، عرفتي ريحه السمن مالح والعطريه، واش نقول لكم، انا راه كيعجبني الكسكسو باللحم، ما كنبغيش بالدجاج الا كان فيه ديك التفايه ولا المعسله، ولكن يكون على حقه وطريقه. ما كيعجبنيش بالخضره والدجاج، لا ما كيعجبنيش. كل وشنو كيبغي، انا بعدا ما كيعجبنيش. ايوا هانتوما خوتي بقاو معنا حتى نوجد لكم. مرحبا بكم المشاهدين، مبروك عواشركم. اليوم 27، الله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحة والسلامة والرزق وطول العمر وباش ما تمنيتو يا ربي امين. هذا هو مكان اخوتي. المهم انا غادي نحط الكاميرا، غادي سميتو نرمي الخضرة ونزيد شوية ديال الروا ولا البلول، نزيدو في الطنجره وعاد نكسكس. وها نتوما معايا غنشارك معاكم 27، انا شاركت معاكم شحال من مرة العواشر، اليوم راه ليلة القدر. هذه هي الطريقة عند المغاربة، ضروري ما يديروا كسكسو ليلة العواشر ليلة القدر. ايوا مرحبا بكم عند الدكاليه حره، وما تنساوش ديما like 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 لايكونا. وشكرا على التعاليق ديالكم الزوينة لا في اليوتيوب ولا الناس اللي داخلين عندي فيسبوك، شكرا لكم بزاف وشكرا على المتابعة ديالكم، ومرحبا بكم عندي ديال المتتبعين ديالي العزاز. ايوا ها نتوما معايا. ايوا دابا نقيت الخضيره كيف وريتكم، رديتها كطيب، سديت على كوكوت. هنايا بديت كنكسكس في الكسكسو كيشرب الماء. عرفتي الشعر تاع الكوزينة خوتي، والله عرفتي كيبرزطني هاد الشعر تاع الكوزينة والله العظيم. مع هاد الشرجم تنحط فيه المقالي، حاطه فيه عرفتي شفتو بحالي ولا غير انا اللي هكا كيقوع عليا الماعن. كنهبط ال rideau باش ما هاد الشعر برزطني والله. والله دابا عاد التصوير بان هو هذاك، كيبان مع داك الشعر ديال الشرجم، كيبان التصوير باهت ومضبب. دابا راه رميت الخضيره كيف وريتكم، نشارك معكم وريتها لكم. غادي عاد الدور سميتو راه قبل ما نرميها خليت كوكوط دارت شي شوية على اللحم، حيت اللحم كيرفد شوية الطياب، واحد 10 دقائق هكاك دارت الصفاره، وليت حيدتها وحليتها ورميت الخضيره ديالنا. دابا غادي نكسكس السميد. خوتي غادي نهز، ها انتم خلي ما نلقاش اللي يصور، كيجيو البنات واش يشدوا عليا الكاميرا ولا لا. المهم هكا راه قاضيه الغرض. المهم اللهم هكا ولا ما كاينش. ما نبغيش نهضر عليكم المشاهدين ديالي العزاز، نعرفكم كتحماقوا على التصوير ديال البادية، ولكن راني ما كرهتش مع رمضان هذا، راه ما كاين لا سفر لا والو، انا غير الدار. كنبغيش نهضر عليكم، مرة نبقى نلوح لكم فيديوهات هكا. يا بسم الله. كنتلفت الكاميرا واش ندير زعما هي معيديه ولا لا. ايوا تحية للمغاربة كاملين فيما كانوا داخل الوطن خارج الوطن، وحتى دخلوا عندي في الناس يعني برانيين ماشي من هنا، هما مرحبا بكم. تحية كبيرة للمغاربة وخوتنا العرب فيما كانوا، تحية لكم كبيرة كبيرة، ومبروك عواشركم اخوتي، وعيد مبارك سعيد مسبقا. تبارك الله عليك الدكاليه، وتحية لكم المشاهدين. انا يلاه كي جيت دابا كنلقى الدكاليه تبارك الله. قالت قلت لهم راه ما كانش اللي كيصور، كنصور غير بوحدي. ها انتم هاد القصايعه تبارك الله كيفاش جات بالغلمي. سمحوا لي ما قلتش لكم، قلت لكم باللحم قبيلة، ولكن ما قلتش شنو هو النوع ديال اللحم، واش بقري ولا غلمي. الغلمي نتوما هاد القصعه باش معروفين دكاله. دابا سوقتها بسميتو بهذا البيض مسلوق، tomate cerise ياك؟ اي cerise، وغديروا تميرات معمرين. علاش غديرهم؟ شنو المناسبة اليوم؟ اليوم 27 قلتها ليهم تبارك المشاهدين. عرفتي ريحه الكسكس ديالك؟ ما نقولش غتسمن بالعشاء. راه ملي جاية قبل من الباب ديال الدار غنطلع تحتاني. طبسيل تا تاع مولاه ما نحقروش. يا لالا يا لالا. شاطط التمارات نديرهم هنايا. ايوا هنايا فينيدات. تبارك الله. واخا كيف كنقول لك ديما التصوير عندك ناقص. صافي مابقاش عرفتي تعكرينا تصورتي ولا زين. لا بغيت نقول لك باللي زعما القصعه ديال الكسكسو الكاميرا ما عطاش حقها، راه في الواقع حسن واحد اللون واحد ما شاء الله. شنديرو شي زين حنا الدار الله ما هو ولا بلاش كاع، اللهم كاين ولا ما كاينش. هانتوما خوتي دابا غنهز القصريه ديال الداري كنفرش لها على قبل القلع ديال المعدة باش ما تحرقش. وغيبقاو معنا ياك؟ مازال ما خصنيش الفيديو دابا. مازال الفيديو. تبارك الله، الله يعطيك الصحة. الله يخليك اخويتي. هاتي البرير ديالتي ديالنا هو عامر مصايب ولا بغا سلو قال لك كلشي باغي غير كسكسو. حنا كنا في الحقيقة مشاهين كسكسو، ياكلوا شوية السلة مع اتاي، بغا الفرماج والخبز، العصير، اللبن، الله يعطي الصحة لمولاتو. وها نتوما معنا خوتي، مازال باقي الفيديو طويل حتى نشاركو معاكم مراسله التراويح ان شاء الله يا ربي امين. ايوا خوتي خواتاتي، بعدنا كلينا هاد الكسكسو اللي شاركت معاكم وشفتوه، مشينا صلينا الله يتقبل. دابا راه 1:30 هادي، حنا كاينين في الدار والرجال باقين على برا مازال ما دخلوش، مشاو يصلوا التراويح الله يتقبل الجميع. كان غير بوحدنا. هذا شوية الفاكهة، الباروك، هنايا كاين اللوز مقلي، هنايا كاوكاو، تميرات، اللوز ما مقليش. الكركاع، شوية الفانيد وشوية ديال المملحات، الباروك وصافي. هذه هي العادات والتقاليد ديالنا ديال الدكاله وديال المغاربة. بسم الله. ايه على كويس تاعتي كي داير. هانتوما خوتي تقولوا الدكاليه ما حادقاش، اللهم بارك. اتاي بلا رزه ما فيه معزة، راه ما كانش اتاي ديال المدجه ولا الرزه كيف كيقولوا. هانتوما شوفوا راه ما كيتسماش اتاي صراحة. لا كنديروا داك اتاي ديال الزربه، حنا كنسمو اتاي جاري عليه البوليس. شي سربان ما فيه لا مدجه لا والو، كيجي باسل يا خوتي، يجي يسلق على القلب ويضر في المعدة. كيقول لك اتاي كيدير ليا الحرقة، والله لا شربتو معاه، شربتو هاد اتاي هذا يا تتحيد منكم الحرقة والمعده. بسم الله. ايوا كاس هو يا سلام كرد المجاج. والله الا خوت راه ما شكيت عليكم، مشيت هاد النهار الحمام في الصباح، ضلت فيا واحد الشقيقة يا خوتي، واحد الشقيقة ضلت فيا اعدوكم وما تبغوهاش ليه. ضليت كنموت بالراس. شفتوا في اول فيديو كيفاش كنت كنبان، والله الا كنت غير صابره وصافي والله العظيم. غير فطرت كليت داكشي اللي قسم الله، والله ما كديت نفطر، غير حليت صيامي وصليت وشربت الدواء، شربت الفانيد ديال الراس سيطاميل، شربتها ديال الراس واحد نص فانيده ما كنقويش منها. قال لك حنتيا على حسب الناس تيقول لك راه واعرة، شربتها وتكيت واحد 5 دقائق هكاك. المهم فاتني راسي راني شوية دابا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ومشيت صليت في سبيل الله، صليت العشاء، صلينا ركيعات في سبيل الله. الله يتقبل لينا وليكم وجميع المسلمين. ايوا عاد جينا تسنيت البنات تفاقوا تاهما صلاو مساكن وقراو القران، الله يتقبل ليهم في سبيل الله. عاد انا دابا عمرت البريريت تاعتين، وجات لاله منال وجدات فاكهة ومملحات، هادشي راه قاداتو هي. ديك الفانيدات تاع الماكانه زوقات فيهم. ايه على الفانيد تاع الماكانه والايام ديالو كيعجبونا الالوان، وكانوا كيمشيو للسوق بكري والدي الله يرحمهم، وكنا غنعطيك تصور على بلاتي، وكنا كنمشيو ملي كيجيبونا الفانيد كنبغيو كل لون يكون عندنا، الخضر الاحمر الاصفر الابيض الازرق. ايوا كل ايام من ايامها والله. ايوا ها نتوما خوتي. ها نتوما يا خوتي خواتاتي، شوف اتاي تبارك الله كي داير دكالي، اتاي دكالي على حقه وطريقه، رد المجاج ورد حتى الدماغ، الصحة والراحة. ايوا هذا هو الفيديو ديالنا ديال نهار اليوم، نتمنىكم تقبلوا علينا وعلى التصوير ديالنا وعلى الفيديو ديال اختكم الدكاليه. راه ضل اليوم مريضه بزاف، راني عاد شوية ملي شربت الدواء ديال الشقيقة ديال الراس عاد شوية راني الحمد لله. باقي عرفتي فاش كنت كنصور في الاول والله العظيم خوتي راه كنت مريضه غير مكابرة وصافي. هنا غادي نحبسوا الفيديو. عواشر مبروكه، الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر باش تمتعوا مع وليداتكم بالسلامة. ما تنساوش like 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 like. سلام عليكم. فيديو ما.